بسم الله الرحمن الرحيم. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا الله يا مسبب الأسباب، يا رحيم يا رحمن. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا الله يا مسبب الأسباب، يا رحيم يا رحمن. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا الله يا مسبب الأسباب، يا رحيم يا رحمن. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا الله يا مسبب الأسباب، يا رحيم يا رحمن. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا الله يا مسبب الأسباب، يا رحيم يا رحمن. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا الله يا مسبب الأسباب، يا رحيم يا رحمن. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا الله يا مسبب الأسباب، يا رحيم يا رحمن. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا الله يا مسبب الأسباب، يا رحيم يا رحمن. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا الله يا مسبب الأسباب، يا رحيم يا رحمن. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا الله يا مسبب الأسباب، يا رحيم يا رحمن. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا الله يا مسبب الأسباب، يا رحيم يا رحمن. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا الله يا مسبب الأسباب، يا رحيم يا رحمن. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا الله يا مسبب الأسباب، يا رحيم يا رحمن. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا الله يا مسبب الأسباب، يا رحيم يا رحمن. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا الله يا مسبب الأسباب، يا رحيم يا رحمن. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا الله يا مسبب الأسباب، يا رحيم يا رحمن. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا الله يا مسبب الأسباب، يا رحيم يا رحمن. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا الله يا مسبب الأسباب، يا رحيم يا رحمن. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا الله يا مسبب الأسباب، يا رحيم يا رحمن. أستغفر الله ربي وأتوب إليه.
يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن
أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا الله يا مسبب الأسباب
يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه
يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن
أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا الله يا مسبب الأسباب، يا رحيم يا رحمن. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا الله يا مسبب الأسباب، يا رحيم يا رحمن. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا الله يا مسبب الأسباب، يا رحيم يا رحمن. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا الله يا مسبب الأسباب، يا رحيم يا رحمن. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا الله يا مسبب الأسباب، يا رحيم يا رحمن. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا الله يا مسبب الأسباب، يا رحيم يا رحمن. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا الله يا مسبب الأسباب، يا رحيم يا رحمن. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا الله يا مسبب الأسباب، يا رحيم يا رحمن. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا الله يا مسبب الأسباب، يا رحيم يا رحمن. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا الله يا مسبب الأسباب، يا رحيم يا رحمن. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا الله يا مسبب الأسباب، يا رحيم يا رحمن. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا الله يا مسبب الأسباب، يا رحيم يا رحمن. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا الله يا مسبب الأسباب، يا رحيم يا رحمن. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا الله يا مسبب الأسباب، يا رحيم يا رحمن. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا الله يا مسبب الأسباب، يا رحيم يا رحمن. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا الله يا مسبب الأسباب، يا رحيم يا رحمن. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا الله يا مسبب الأسباب، يا رحيم يا رحمن. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا الله يا مسبب الأسباب، يا رحيم يا رحمن. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا الله يا مسبب الأسباب، يا رحيم يا رحمن. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا الله يا مسبب الأسباب،
يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه
يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن
أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا الله يا مسبب الأسباب، يا رحيم يا رحمن. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا الله يا مسبب الأسباب، يا رحيم يا رحمن. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا الله يا مسبب الأسباب، يا رحيم يا رحمن. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا الله يا مسبب الأسباب، يا رحيم يا رحمن. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا الله يا مسبب الأسباب، يا رحيم يا رحمن. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا الله يا مسبب الأسباب، يا رحيم يا رحمن. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا الله يا مسبب الأسباب، يا رحيم يا رحمن. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا الله يا مسبب الأسباب، يا رحيم يا رحمن. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا الله يا مسبب الأسباب، يا رحيم يا رحمن. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا الله يا مسبب الأسباب، يا رحيم يا رحمن. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا الله يا مسبب الأسباب، يا رحيم يا رحمن. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا الله يا مسبب الأسباب، يا رحيم يا رحمن. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا الله يا مسبب الأسباب، يا رحيم يا رحمن. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا الله يا مسبب الأسباب، يا رحيم يا رحمن. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا الله يا مسبب الأسباب، يا رحيم يا رحمن. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا الله يا مسبب الأسباب، يا رحيم يا رحمن. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا الله يا مسبب الأسباب، يا رحيم يا رحمن. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا الله يا مسبب الأسباب، يا رحيم يا رحمن. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا الله يا مسبب الأسباب، يا رحيم يا رحمن. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا الله يا مسبب الأسباب،
يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه
يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن
أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا الله يا مسبب الأسباب، يا رحيم يا رحمن، أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا الله يا مسبب الأسباب، يا رحيم يا رحمن، أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا الله يا مسبب الأسباب، يا رحيم يا رحمن، أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا الله يا مسبب الأسباب، يا رحيم يا رحمن، أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا الله يا مسبب الأسباب، يا رحيم يا رحمن، أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا الله يا مسبب الأسباب، يا رحيم يا رحمن، أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا الله يا مسبب الأسباب، يا رحيم يا رحمن، أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا الله يا مسبب الأسباب، يا رحيم يا رحمن، أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا الله يا مسبب الأسباب، يا رحيم يا رحمن، أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا الله يا مسبب الأسباب، يا رحيم يا رحمن، أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا الله يا مسبب الأسباب، يا رحيم يا رحمن، أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا الله يا مسبب الأسباب، يا رحيم يا رحمن، أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا الله يا مسبب الأسباب، يا رحيم يا رحمن، أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا الله يا مسبب الأسباب، يا رحيم يا رحمن، أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا الله يا مسبب الأسباب، يا رحيم يا رحمن، أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا الله يا مسبب الأسباب، يا رحيم يا رحمن، أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا الله يا مسبب الأسباب، يا رحيم يا رحمن، أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا الله يا مسبب الأسباب، يا رحيم يا رحمن، أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا الله يا مسبب الأسباب، يا رحيم يا رحمن، أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا الله يا مسبب الأسباب،
يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا الله يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن